شنو اللي موجود في مثلا بالنسبه لك ماكلارن، بعيد عن موضوع الوكاله اكيد. لا انا الحين قاعد اكلمك كزبون عادي. إيه بعيد عن الوكاله، شنو لقيته في ماكلارن ما لقيته بفراري شوف الدليل على الكلام اللي بقوله انا، ان انا قبل ما اكون وكيل انا اخترت المكلارن عن هالسيارتين من قبل الوكاله. انا الوكاله اخذتها في 2021. انا في 2018 يوم قررت اني اجدد سيارتي المكلارن السوداء اللي هي اول واحده ال 12 سي، في 2017 نهايه 2017 كان عندي الخيار ان اقدر اطلب مكلارن الموديل الجديد اللي هو 720 اس، او اقدر اطلب الفراري، او اقدر اطلب اللامبورجيني، ايا كان. في النهايه هو كسعرهم نفس الاسعار، يعني متقاربين تقريبا. إيه؟ فانا اليوم قبل ما انا اكون وكيل اخترت المكلارن على البراندات الثانيه. اي ليش؟ شنو اللي تشوفه غير؟ انا اول شيء بالنسبه لي المكلارن، انت قاعد تشتري منتج برودكت، ما قاعد ادفع بس على اسم، قاعد ادفع على الاسم جزء، بس قاعد اشتري تكنولوجيا، قاعد اشتري تطور، قاعد اشتري برفورمانس، قاعد اشتري نظام تعليق او سسبنشن. انا اقول لك افضل منافس يمكن ما يوصل 50% من اللي عند مكلارن في نظام التعليق، ولا 50. افضل منافس انا اقول. نتكلم عن ثبات ولا عن المرونه؟ الاثنين. الثبات والمرونه. هاي النقطه الترك، او خلينا نقول الشيء اللي شركات ثانيه قالت ما يصير. انت يا السياره تكون مريحه وما تكون ادائها ممتاز في الحلبه وما تكون ثابته، او انها تكون ثابته وبالمقابل تكون يابسه شوي على الشارع. مكلارن كسرت هذه القاعده، قال لك انا بسوي لك سياره لما تحطها على الكمفورت السياره ريفه ومريحه جدا، يوم تحطها على التراك ما في مثلها في التراك.